السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم أنا وجعفر وكاظم اليوم يريد يشوفون الأرانب هنا، يريد يشوفون هنا. فاليوم طالعين هنا راح نفطر. طبعا شلت المعدات مالته هاي والفرشة شوية فحطت. شلت كوبيها كف. طبعا أول شهر رمضان لا ولا الجو بارد، بس هسه الحمد لله يعني الصبر حلو. ها لقيتوا أرانب؟ ما تلقون؟ يقول كاظم لا ما نلقي. هنا جو الشجر، جو الشجر. تعال هنا. هنا لقينا أرانب هواي. وظلوا ويانا. شوف هذا مكان كاظم، تعال شوف تو جعفر. شوف هنا ينامون. شوف هاي الحفرة، هنا ينامون جوا الشجر. اي شوف انتم مدورون. لا ماكو بالليل، احنا راح نظل الليل وياكم ونشوف شنو هذا. ونشوف شنو نشوفه بالليل. اي وظلوا ويانا. وهسه احنا نحضر، جايبين فطورنا ويانا. طبعا شويه مستحيل واحد يقدر ياكل الا خفايف، يعني سوائل وهاي الامور تمسيد العارفين. راح نحضر شاينا ولبن، حاضرين ويانا. طبعا اكلي كله ب 12 بالوحده. جعفر وكاظم يجيبوا لنا خشب. بس تعورون هاي بالزيت. الخشب عمي أما نجيبها. إيه؟ شوية الأكل يراد له شوية حركة، يعني خصوصا معدتك فارغة وأنت تاكل. حاول يعني بس تمرات لبنات ورا ساعة وآكل. يعني أنا أتعجب، يعني أعرف جماعة يعني حط السحور طكها كلها وجا ساق وقال ها دخيت راسي. طبعا معدتك فارغة وتاكل قبل. فأنت كان متعود على هذا الشيء. يلا كافي. حط ذبح. عافية. شنو هاي جايب ذيابه وياي يعني. طبعا اخاف عليهم الدنيا الليل، بس هم يريدوا يشوفون الارانب، والارانب ما الا بالليل. اليوم نعمه، اليوم لا عطش ولا جوع. تعال هنا. تسمع الطيور ابو الزعر، صوت الضفادع. والله حلو الجو هنا ما شاء الله، الحمد لله. شو صوت الطيور ما شاء الله. هيك وقت راح يصير صلاتنا هنا ان شاء الله ونفطر. شيل هاي هناك يا كاظم. اي تعال. شوف هذا بالزعر شو بيكون. هاي الطيور. تعالي جاي تعال. هنا قاعدين. انتم باغ اردكم، انا ما اشوف، انتم تشوفون الارانب هاي.
إلا قضينا أرنب كبيرة آكلها، ولا صغيرة لا نعوف، نباوع عليها ونعوف. حرك. هذا الرأس ما كان قال فينا ايش اسمه؟ لا يصير رقم. عبالي طايحين لو حتى مخه وياه. شوف المغربية طبعا يلا هسه نلم حطب، لموا لنا حطب حتى نطرد بيه البعوض. هاي جعفر. وديهن هناك موت، لا اي بصف النار، مو تخلين بالنار. لا تعورون. لا تعورون هيك، دير بالك. لا ظل هناك، لا طب القاح هيك، لا تكسر بالشجر، لا تكسر. سمعوا شوف الارانب يما، تعالوا قاعدة، خلينا نصنط على الارانب. يلا قعدوا. طبعا هسه حان وقت الفطور، فراح احنا شربنا لنا لبنه شويه وميه، فطرنا قبلها شويه يعني، وهسه راح ناكل ونسوي. اليوم جايبين ما لقيت بس السفريات على الزغار. هاكم هذا لبن جعفر، وين تخلي لبنه؟ البكره يتبدل. وهاي شوربه، وهاي التمر مالي، الحلاوه مال التمر انا اسويها طيبه. يلا قول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد والشكر على كل شيء. بق
وهسه تجي الارانب هنا. طبعا الدنيا ظلام وصوت الطيور ما شاء الله يقول ما ينام. ما ادري هسه عندكم واضح لا. خطية بطن صعب قاق قاق. 44 سنة بس تاكل وما تصبر على بس ظهرية. الشوربة توب. ولو انه ما اريد اشبع لان ناكل هواي بالليل. اللهم لك الحمد والشكر. يا لطيف. قلت لهم لبسوا ردن ما لبسوا. اللهم لك الحمد والشكر. هسه شاي وراها. هذا قورينه تشرب لي شوية شاي. كاكلتنا الشاي والجقارة. شوف شلون ظلمت يا شباب. شوف ريحة الشاي جد. شوف يا شباب والله جو حلو بس البقي شوية. فارة شاي نشرب شاي وياكم. شوف ماكو شيء حلو. جو هناك جد حلو وهدوء وصنطة وماخذ راحتك بكل شيء. بس صدقوني البق ياكل اكل. البق بس انا راح اروح بسبب الاطفال لان اكلاهم البق. وانتم خاف تطفى مفاجأة لان اخاف عليهم من البق شوية. بس القاع امين لان عندنا فراش ونباول. اشرب شاي وياكم. ما شاء الله الحطب شاي الحطب اليوم كله. بق خطية ما يتحملون بس هم رادوا يشوفون الارانب. كاش عبالكم لعبة شعاب لازم تتحمل البق وتتحمل كل شيء. وهسه احنا نختم حلقتنا لان ما قدروا بقى كلاهم. قلت لهم لبسوا ردن ما لبسوا.